اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي عاملين ايه؟ يا رب نكون بخير وسعادة ان شاء الله. هعمل فيديو ان شاء الله يا رب ينول اعجابكم بإذن الله تعالى. والفيديو ده يعني يعتبر مهم جدا برضو بالنسبة للعصافير، ويا رب ان احنا نستفيد منه اي حاجة بإذن الله. بطاطسايه مسلوقه زي ما انتم شايفينها كده، وجزرايه مسلوقه وبهرسها، وفي نفس الوقت انا ههرسهم كويس قوي واحطهم في الاكلات قدام العصافير. عارفين ان الجزر كويس، يعني فوائده ان هو فيه مجموعه فيتامينات عاليه، اهمها فيتامين الف اللي بيقوي على الابصار، وفيها فيتامين ب وجيم وكاف، وفي كمان املاح معدنيه، في ملح، بوتاسيوم، كالسيوم، صوديوم، مغنيسيوم، حديد وزنك. كمان هو بيعمل على طرد الديدان من امعاء ومعده العصافير، بيقوي جهاز المناعه عند العصافير، وبيعمل كمان في حاله بيخلي الريش بيلمع وجميل، وبيساعد العصافير على تطليع الريش لاول مره. ده بالنسبه للجزر، غير ان كمان في حاجات كتير، محتويات كتير بتحتويه الجزر مهمة جدا بالنسبة للعصافير، بينشط الدورة الدموية عندهم، بيقوي جهاز المناعة، فهو حلو قوي. انا بهرسه كويس جدا وهخلطه مع البطاطساية المهروسة، البطاطساية المسلوقة. طبعا انا سلقة الجزر كويس، وسلقة البطاطس برضو البطاطساية كده كويسة جدا، وهخلطهم على بعض واحطهم قدام العصافير. بالنسبة للبطاطس، البطاطس برضو فوائدها يعني فيها مهمة جدا برضو، والعصافير حلوة وطعمها بيبقى حلو ولذيذ، والعصافير هتقبلها ان شاء الله. فيها الفوائد بتاعتها ان هي فيها كربوهيدرات، فيها نشويات، فيها الياف، فيها احماض، فيها املاح، بتدي جسم العصافير طاقة وحركة ونشاط، بتقوي الجهاز الحركي عندهم، بتقوي عظامهم. برضو هي برضو مفيدة جدا ومهمة جدا قوي بالنسبة للعصافير. سلقاهم، وممكن نقطعها قطع برضو كده من غير سلق ونحطها قدام العصافير، بس يستحسن يعني ايه انها تتسلق كويس عشان تكون سهلة الهضم بالنسبة للعصافير. يعني انا مش عامله بطاطسايه واحده، مش مكتره قوي، يعني انا عامله بطاطسايه واحده كده اهو، وعامله كمان جزرايه، وهحط كميات قليله كده قدام العصافير. هخلط في كل اكله بقى كده شويه بطاطس على شويه جزر، وهحطها قدام العصافير. بس عايزه انعمها شويه كده علشان خاطر يعني تكون ايه سهله الهضم بالنسبه لي. حلوه قوي يا جماعه الجزر كمان بالنسبه للعصافير، وممكن كمان نعمله لوحده، ممكن نعمله لوحده كده ونحطه في الاكلات، وممكن نبشره، يعني له كذا كام طريقه. ممكن مش هسلقه، ممكن ابشره كده واحطه برده في الاكلات بياكلوه. هو فيه كميه من السكريات، وفي كمان حاجات حلوه قوي، يعني هو جميل جدا ومفيد قوي وجامد جدا بالنسبه للعصافير. والعصافير انا مش اول مره اعمل لهم الجزر، انا اول مره اعمله مسلوق، لكن كنت على كده على طول بحطه مع خضار، او ببشره كويس واحطه برده في الاكلات مبشور. المره دي انا سلقاه ومش عاملاه لوحده، انا حطاه مع بطاطسايه مسلوقه. هتهيألي كده خلاص، هو كده الجزر اتعمل كويس قوي. هنقل بقى كده في الاكلتين اللي عندي. وبرده البطاطس قدمتها قبل كده للعصافير، بس اول مره بقدمها مسلوقه. انا عملتها قبل كده قطع صغيره كده، بعد ما قشرتها وحطيتها قدام العصافير كده وبشرتها، ممكن تتبشر برده، بس المره دي انا سلقتها. حلو قوي يا جماعه الجزر مفيد جدا، بكرره لهم كتير، بس مش يعني يوميا، لا، كل 15 يوم مره. حلو قوي، مسلوق ومسكر جدا، وهياكلوه ان شاء الله. وعلى فكره انا عملت فيديو
عشان اجرب حكايه الجبنه الرومي. احطها لهم زي ما ناس قالت لي في عصافير بتاكل الجبنه الرومي. جربي. انا جربت وبعدين لقيت الاكلات كلها مليانه لسه، يعني القطع اللي انا حطاها في الاكلات ما كانوش كلوها، فشلتها من قدامهم. واضح كده علشان انا مش معوده مع الحاجات دي. فشلت على طول الاكلتين من قدامهم وهم فيهم الجبنه ورميتها طبعا. والحمد لله ان انا لحقتهم ما كلهمش يعني انا حاولت اجرب التجربه دي زي ما ناس حبايبي قالوا لي، ولكن انا عصافيري طلعت ما بتاكلش الجبنه الرومي خلاص. فانا رحت على طول شايله الاكلات من قدامهم، لقيت الاكلتين ما اتاكلوش منهم حاجه. انا هوت باخد برضو معلقه بطاطس من المهروسه من هنا على الجزر في الاكله دي. بطاطس على جزر يا جماعه، معلش عشان انا بصور بايد وبعمل بايد. وادي البطاطس كمان اهيت في الاكله التانيه. اهي فوائد حلوه جامده جدا بالنسبه للجزر والبطاطس. ممكن ناس تعمل دي لوحده وده لوحده عادي، يعني ممكن نعمل فيديو جزر، يعني اقدم الجزر لوحده بكذا طريقه. ممكن مبشور يتبشر من غير ما يتسلق، وممكن مسلوق زي كده بس احطه لوحده. ممكن كمان البطاطس لوحدها ممكن تتحط مع الجزر عادي. ممكن البطاطس ابشرها من غير ما تتسلق برده واحطها لهم كده. انا حطيت اهوت كميه جزر على بطاطس مسلوقين في كل اكاله، هحطها بقى قدامهم وان شاء الله بقى يستمدوا كل الفوائد اللي هي بتاعه الجزر وبتاعه البطاطس. يا جماعه اي اكله العصافير بتحبها احنا ما نتلاشاهاش. انا عامه بحب يعني اللي يقول لي، بحب اللي يديني معلومات افيد واستفيد، بحب اللي هو يقول لي مثلا كل حاجه كده، واي حاجه بتبقى فيها فايده